هيدورا. زعما علينا géant، مولاتي هيدورا راحت له. إيه فيفي، والله غير جبتي روحك، وليتي اكثر مني في التقرعيج. يا بابا، شوف شحال كبير عليا géant، دوك تموت مولاتي. اليوم جمعتكم باش نقول لكم باللي المملكة راهي في خطر كبير، رايحين نديروا الحرب ضد الملكة حيه. يا لافابو، الملكة نيفرتيتي en personne حضرت لي عرسي، عرسي يسموه حضارة شيخ. الحق اللي يقول الصاحي ويخرج من الدشرة، تحقق اللي مضرب بنا، حاول يدير الحقيقة مرة. واللي في حياته يتساح ويبين روحه في الكسرة، فوق السرج عمره لا طاح، قبطان ويلعب العشرة، يحاسب كب وراح، يخدعك بالضحك يا صفرة، مادام الدموع تمسح في فمو تكملها برا. حبسوا الموسيقى، حبسوا. مولاتي، خبر ما يفرحش، لقد سقطت مملكة النسر، وملك النسر ما على بالناش وين راهو. دورة، راكي تدربتي مليح. مولاتي، كاينه حيه كبيرة وجيوش متجهين جهتنا. الملكة حية أعلنت الحرب ودوارة ماتت. كيفاش عرفتي بلي ماتت؟ لا خطر ما تقدرش تطلع الحية العملاقة كون ما كانش فيها تضحية ملكية. أمنت الملكة حية وخانت مملكة بوقرون، استعملتها ورماتها. بوزلوف، جهز الجيوش تاعنا. زميمر. مولاتي، راكي تشوفي كيفاش حبيتنا نحاربوهم، جيوشنا قليلة. ما يهمش. أنا الملكة هيدورة، ملكة الملوك والعشر مملكات، أعلن الحرب هذا النهار، وإذا متنا راح نموتوا بشرف وما نستسلموش لآخر نفس. لكن متنا شرف لي نموت قدامك مولاتي. هاد الحية لو كان نطيبها نوكل المملكة تاعنا 40 سنة بالعراس. لا لا مولاتي، قصدي لو كان يتلقوني عليها غير نديرها حريرة، اللعب مع لوبيا ما كاش. لوبيا روحي تخبي، جا وقت الحرب. هدرا واش راهو صاير البرا؟ انتي مهتمة بالبراء، شوفي اللي راهم سامعينا، شوفي كي طالق ودنيه ويحب يسمع واش رانا نقولوا. يما يما، الناس تحارب برا وتموت وهو قاعد يحسب في الدراهم. انا ما عنديش ثقة فيه، فيه اللوش هذا ما فيش لامان. على بالك لو كان يصدموا لينا دركا هو الاول يبيعنا، والله غير يبيعنا بزوج فرق. بعد انت تروحي جارية وانا يعلم ربي يعطيك الربح فيا زوج صوردي ولا حني. يما العزيزة، شوفي كي طالق ودنيه، هاو يحب يسمع. والله ما هو سامعها. اروحي نهضر معاك ليه. حبيتوا الحرب دوك تشوفوا لوبيا واش دير فيكم. على بالك فيفي، انا نحب نشوف هذيك الحية الكبيرة وزيد حابة ندير معاها تصويره سيلفي ونهرب. بصح ما تخافيش تروحي نصعب. ما نخافش. قولي لي فيفي، l'appareil وين حطيتيها؟ هي تحت المخدة. هي نروح نجيبوها. هيا روحي. طموني ما كاش l'appareil، وزيد بابا راح وما ولاش. مرحبا بكم في الكوزينة تاع لوبيا. فيفي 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 سعود. فيفي فيفي، قولي خلاص الحرب والملكة هيدورا وين راهي؟ الملكة هيدورا غلبت الحية، بصح حالتها ماهيش تعجب. حبيت نتقرب ليها ما خلاونيش. بصح قول لي فيفي وموني وين راهم؟ راحوا في وسط الحرب، قلت لهم ما تروحوش، وهذيك موني قالت لي ما كان ما دخلك. بصح انت واش راك دير هنا؟ وهي تحب تموت تموت، انا نهضر على بنتي فيفي. بصح حبيت نسقسيك، ماشي قالت لك الملكة هيدورة ما يخرج حتى واحد؟ انا استكلف غير بمملكه بقرون. يسمع يا اخي صحة. اما نسيبوني البنات يفرقكم، راني مانيش مهبوله، لا خطفت لا راجلي لا جارتي لا بنتي. هيك المهبوله هذيك تكرهني واحدة من زمان عمرها ما حبتني يا ربي. باسم قائد جيوش الملكة هيدورة نشكركم بزاف اللي وقفتوا معنا في هذه الحرب. اسمعوني مليح، لازم نخبيو هذا السر، ما لازمش نقولوا للشعب باللي الملكة ماتت. الشعب راه فرحان، فهموني مليح. عمي مسعود وحبيبنا بالك الجمل ما عندوش كاش دواء عرب، بالك يعاود يحيا. قارن انت كاع بالاختيارات تاعك ما قدرتش تسلكها. علاش؟ مين انت مريض انت؟ واش ندير لها انا؟ انت ما تعرفش باللي الموت والحياة بيد ربي. انا كي جيت باش نداويها ما خلاونيش، راحوا ديسيناوها تقول طابلو تاع بيكاسو. بصح حنا مازلنا نحتاجوها تعيش معانا. مولاتي هيدورة علمتنا غير صوالح الملاح، ولا لا لا مينو تعلمنا بزاف منها عفايس. كانت مولات خير مولاتي، وجميع واحد فيه الخير هكذا يموت دايما الاولاني. الله يرحم كامل اللي ماتوا في الحرب. انا دركا ما على باليش بنتي ورجعتي موني وراي. ان شاء الله يكونوا بخير برك. انا لازم نروح، الحرب مع الملكة حية مازال طويلة، وسركم في الامان. هذا وش يعرفوا زاد حط شكارة. اسمعوا، لازم نقنعوهم باش يدفنوها. دوكا عليكم ديروا لي هكذا، حنا درنا اللي علينا. Courage courage، ارواح ولادي. الوداع مولاتي، الوداع. وداعا مولاتي. هيدورة. شكرا الملك السباع بالاستقبال. ملك مملكة السباع، جيت نشوفك باش نقول لك باللي لازمنا ملك الملوك وعشر المملكات، وهو انت. ما ظنيتش باقي الملوك يقبلوها. الملك نسر ما على بالناش وراه. الملك جمل نعرفه مليح ما يقبلهاش. فيما يخص ملك الجمل ديرها عليا، هو ما تقربلوش المنطقة تاعو فقط. نضمن لك هذا الشيء مولاي، نضمنه. والملكة كانت مرأة قوية وشعبها مازال يحبها ومازال عندهم أمل أنها ترجع. حقيقة الملكة هيدورا كانت قوية والشعب تاعها يحبها، ولكن الشعب جاهل. أنت ما تقدرش تخدم غير في مملكة بوغرون، وهذه بالنسبة لي خيانة. ماتت الملكة، عاش الملك. مع منتوجات عمي بيل بوغرون.